السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم متتبعي قناة مات كوليج بيوف. اليوم إن شاء الله غادي تشوفوا معنا الدرس الأول في الأولى إعدادي لي نومبر ديسيمو بوزيتيف دوبيراسيون. نلتقي مع الدرس الأول للسنة الأولى إعدادي تخصص دولي بكالوريا، يعني تلاميذ الذين يدرسون باللغة الفرنسية. عنوان درس اليوم les nombres décimaux positifs opérations, c'est-à-dire les opérations sur les nombres décimaux positifs. يعني بالعربية العمليات اللي فيهم جمع طرح قسمة والضرب على الأعداد العشرية الموجبة nombres décimaux positifs. نبدأ على بركة الله مع أول قاعدة. Première règle, suite d'opérations sans parenthèse. نقراوها بالفرنسية ونحاول نشرحها بالعربية. عندنا pour effectuer une suite d'opérations sans parenthèse لإنجاز مجموعة من العمليات بدون أقواس. effectuer الإنجاز une suite d'opérations مجموعة من العمليات sans parenthèse بدون أقواس. On commence par les multiplications et les divisions. كنبداو بالضرب والقسمة. Et on termine par les additions et les soustractions dans l'ordre où elles sont écrites de gauche à droite. يعني كنساليو ب addition يعني الجمع et les soustractions يعني الطرح dans l'ordre où elles sont écrites بالترتيب اللي هما مكتوبين به de gauche à droite من اليسار إلى اليمين. كنكتبوا العمليات بالفرنسية من اليسار إلى اليمين من اليسار إلى اليمين. غادي نديرو دابا واحد l'application كتقول لنا effectue les calculs suivants en soulignant le calcul en cours. يعني غادي ننزلوا هاد العمليات هادو اللي عندنا وغادي نسطروا على كل عمليه درناها بالترتيب. اول عمليه درناها غنسطروا عليها ونبقاو غاديين، يعني حنا في هكا في الابليكاسيون غادي تعرفوا غادي تفهموا. عندنا a égale 14 moins 5 plus 3. إلا لاحظنا هنايا هاد العملية هادي فيها طرح والجمع، يعني كتدويني لنا على لا دوزيام ريغل. on termine par les additions et les soustractions جمع والطرح. يعني عادي، يعني ما عندنا ما نسبقوا، يعني جمع والطرح عادي. غادي نبداو بهاد الاولى ومن وراها نعملوا الثانيه. عندنا 14 moins 5 c'est 9. غنديروا لوبيراسيون تعطينا 9. غادي نسطروا عليها لحقاش هي الاولى جاوبنا لها 9. 9 plus 3 plus 3 9 plus 3 égale à 12. Alors l'opération A c'est 12. بدينا ب 14 moins 5 c'est la soustraction عاديه لحقاش الجمع والطرح ما عندنا لا ضرب لا قسمه. كنبداو عادي بالترتيب gauche à droite، نبداو من اليسار الى اليمين. 14 moins 5 c'est 9. 9 plus 3 c'est 12. نمشيو العمليه الثانيه. عندنا 14 plus 5 moins 3 عادي بحال هادي. غادي نديرو عندنا فيها غير الجمع والطرح، عندنا فيها غير لاديسيون اي لا سوستراكسيون. غادي نبداو ب 14 بلس 5 الا جمعناها غادي تعطينا 19. نسطروا عليها لحقاش هي الاولى جمعناها وغادي نكتبوا موان 3. سي بون 19 موان 3 نسطروا عليها لحقاش هي اللي غادي نجاوبوا عليها دابا. الا درنا 19 موان 3 سي 16. on نديرو cadre sur cette opération. الثالثه حتى هي بحالها 14 plus 5 plus 3 14 plus 5 plus 3 هذه كلها اديسيون كلها جمع، يعني عاديه. غادي نبدا ب 14 plus 5 14 plus 5 c'est 19 plus 3 سطر عليها عطيتينا 19 plus 3 c'est 22. سي بون. هاي لاحظتوا معايا هاد العمليات هادو كاملين فيهم غير الجمع والطرح، يعني بدينا من غوش ادغوات. شوفوا العمليه اللي من وراها 24 plus 19 moins 5 حتى هي نفس الحاجه. غادي نديرو 24 plus 19 à gauche à droite من اليسار الى اليمين. الاولى 24 plus
19 c'est 43 moins 5 غادي نديرو هادي هكا نسطرو عليها حتى هي 43 moins 5 c'est 38 c'est bon نمشيو لا دوزيام اوبيراسيون عندنا E égale à 24 moins 19 moins 5 alors 24 moins 19 c'est إلا جينا نحسبو 24 moins 19 ودرنا تطبيق العملية ديالتنا غادي تعطينا 5 كتبو 5 moins 5 5 moins 5 c'est 0 d'accord nous avons l'opération من وراها عندنا f égale à 3 fois 2 fois 11 هنا ما عندناش الجمع والطرح عندنا كلها ضرب وفي القاعده كنسبقوا الضرب والقسمه كنسبقوا الملتيبليكاسيون اي ديفيزيون هنا عندنا الضرب الوغ غادي نديرو الضرب عندنا الضرب هنا والضرب هنا غادي نديرو الضرب يعني هادو ساهلين عادي غادي نبداو 3 fois 2 c'est 6 fois 11 on s'unit 3 fois 2 6 fois 11 c'est 66 voilà. La deuxième opération, G c'est 2 fois 4 divisé par 4. Maintenant, la multiplication et division. هنا كنديرو فحال عندنا الجمع والطرح عادي حيت هنا ما عندناش مخربق ما عندناش كلشي جمع وطرح وضرب وقسمه غادي نمشيو غادي نحسبو عادي غنبداو بالضرب وغادي نكملو بالقسمه عادي 2 fois 4 comme ça 2 fois 4 c'est 8 divisé par 4 8 divisé par 4 كنعرفو بلي 2 fois 4 c'est 8 alors 8 divisé par 4 c'est 2 bravo. Et la deuxième opération 15 fois 4 divisé par 3 بحال هادي فيها الملتيبليكاسيون وفيها ديفيزيون alors غادي نبداو هنايا غنبداو à gauche à droite من اليمين الى اليسار 15 fois 4 عندنا 15 fois 4 c'est 60 4 fois 5 c'est 20 نحتفظوا بجوج و 4 في 1 4 plus 2 c'est 6 alors 60 et divisé par 3 60 divisé par 3 c'est 20 20 fois 3 c'est 60 c'est bon comme ça عندنا واحد l'application même question la question اللي كانت قبل c'est effectuer les calculs suivants en soulignant le calcul en cours هنا في هاد les opérations اللي كنا شفنا فيهم غير الجمع والطرح في عمليه وحده لقينا فيها غير الضرب وقسمه اولا الضرب ما لقيناش فيهم كاملين في هذا الدوزيام اكزرسيس يعني دوزيام ابليكاسيون الا لاحظتوا معايا هنايا اش عندنا k égale à 24 plus 3 fois 7 اش عندنا يعني 24 plus 3 fois 7 la règle اش كتقول لنا on commence par multiplication et division هنايا غنبداو بالضرب او القسمه اللي عندنا هنا عندنا الضرب الو غادي نبداو بالضرب 3 fois 7 كاين اللي غادي يمشي يحسب ليا 3 fois 7 غيكتب 21 وغادي يكتب ليا 21 هنا غيسبق هي الاولى لا سي فو غادي يمشي غادي يحط 24 غادي يحطها هنا غادي يدير بلس غادي يحسب 3 fois 7 سي 21 غادي يكمل الحساب ديالو عادي 24 plus 21 c'est 45 4 plus 1 c'est 5 2 plus 2 c'est 4 c'est 45 voilà L égale à 15 divisé par 5 moins 2 هنايا اش عندنا غادي نسبقوا ديفيزيون هنا ماشي حيت جات هي الاولى وانما لا ريغل كتقول لنا اون كومونس باغ ملتيبليكاسيون اي ديفيزيون هنا عندنا ديفيزيون يعني ديفيزيون كون كانت هنا وكان هنايا السوستراكسيون كنا غادي نبداو بالديفيزيون ما كاينش اشكال غادي نديرو 15 ديفيزي باغ 5 سي 3 باسكو 3 fois 5 c'est 15 moins 2 3 moins 2 c'est 1
c'est bon. La deuxième, maintenant, m égale à 720 divisé par 9 plus 4. Maintenant, 720 divisé par 9 plus 4. عندنا هنايا division هنا l'addition. يعني غادي نسبقو شنو غادي نسبقو division. سي بون لحقاش لا ريغل كتقول لنا خصنا نسبقو الملتيبليكاسيون و division. هنا عندنا division نسبقوها هي الاولى. On sait que 9 fois 8 c'est 72. Alors 720 divisé par 9 c'est 80 plus 4. 80 plus 4 c'est 84. C'est bon. Et l'opération suivante c'est 1 égale à 20 moins 0,1 fois 38. Oh voilà. Ici, on a la soustraction et on a la multiplication. On commence par la multiplication. On نبداو بالضرب. علاش la règle كتقول لنا on commence par la multiplication et la division. هنا غادي نبداو بالضرب. alors غادي نحطو 20 نحطوها هنا 20 moins 0,1 fois 38. بالنسبة ل 7.1 في 38 عندنا هنا في الفاصلة بواحد. الوغ هنا نرجع فاصلة واحد تعطينا 3,8. سي بون 20 moins 3,8 c'est 16,2. Voilà. L'opération التالية c'est P égale à 60 moins 14 plus 5 fois 3 plus 2. هنا عندنا الميلانج عندنا الاختلاط. عندنا الطرح وعندنا الجمع وعندنا الضرب وعندنا الجمع. باش غادي نبداو لا ريغل اش كتقول مره اخرى كتقول لنا باللي كنبداو بالضرب والقسمه. الوغ غنبداو بالضرب ماشي غادي نجد 5 في 3 تعطينا 15 نكتبو 15 هنا لا غادي نمشيو غادي نكتبوها هادي كامله غادي نكتبوها. انا ما سطرتش غير كنقول لكم 60 moins 14 ونكتبو بلس ياكي وغادي نمشيو 5 fois 3. 5 fois 3 c'est 15 plus 2. alors هنا صافي ولا عندنا الطرح والجمع. الوغ غادي عادي غادي نبداو بالطرح غادي نبدا من اغوش ادغوات من اليسار الى اليمين. 60 moins 14 c'est 46 plus 15 plus 2. C'est bon. Là-bas, 46 plus 15, c'est 61 plus 2. 61 plus 2, c'est 63. C'est bon. Voilà. Dernière opération. R égale à 8 fois 3 moins 5 fois 4 fois 0,2. Maintenant, multiplication et la soustraction. 8 fois 3 c'est 24. نبداو بالضرب. moins 5 fois 4 fois 0,2. عندنا 24 moins 5 c'est la soustraction. نخليوها هي الاخرى. عندنا هنا الضرب عندنا multiplication. عندنا 24 moins 5 غادي نكتبوها 24 moins عندنا 5 fois 4 c'est 20. voilà fois 0,2. ici عاوتاني اش عندنا الضرب مازال عندنا باقي كاع ما سالينا منه خاصنا نساليو الضرب كامل عاد نشوفوا واش باقي عندنا شي موان والبليس. نكتبوا 24 موان عندنا 20 fois 0,2 c'est 4. عندنا 24 moins 4 c'est 20. مزيان. هنا كنساليو الدرس الاول ديالنا. الى عندكم شي تساؤل خليوني لينا في التعليق صيفطوا لي في الجيميل راه كاين الايميل ديالي. واستودعكم الله حتى فيديو اخر ان شاء الله. لا تنسوا الاشتراك في القناه ومشاركتها اكبر ما يمكن لتعم الفائده.